Hola, salam, j'espère que راكم ملاح وصحتكم بخير. جيت كريون ورقة باش نهضروا d'autres points في la biologie cellulaire. Parmi les premiers points اللي لازم نعرفوهم في n'importe quel module هو le programme. On va traiter le programme de la biologie cellulaire. نبداو les 3 premiers cours اللي هما la cellule prokaryote, la membrane plasmique et bien sûr il y a le plasme et ses squelettes. La première le premier chapitre يهضر على خلايا بدائية النواة اللي هما يعيطوا لهم les cellules prokaryotes. ثاني chapitre يهضر على la membrane plasmique. انا هاد لي كور اللي راح نشرحهم سي سون يعني هي نورمالمون entre les universités sont communs mais كاين لا ديفيرونس اللي كاينه سي كو كاين يعني quelques trucs زياده ولا ناقصين parmi يعني كيما نقولوا entre les universités كاين دي زايدين دي انفورماسيون وكاين اللي منقصين دي انفورماسيون داكور. باش نفهمكم باسكو دوك انايا نهضر يعني جالي بارلي على البروغرام تاع اليو اس تي اش بي لي بريسك يشبه تاع بليده او بريسك يشبه لا ماجوريتي تاع لي زونيفرسيتي. راح نهضر على اليو اس تي اش بي. عندنا لو بروميير كور توجور قلنا لا سيلول بروكاريوت اللي هي خلايا بدائيه النواه. نهضروا شوفوا فيه بزاف لو ديتاي جالي ان شاء الله اذا قدرت نزيد ندير لكم دي ستوري اذا ما جاوش بزاف نزيد comme quelques détails تاع هذا الكور. لا ممبران بلازميك شوفوا ا بارتير دو دوزيام كور وطلع كامل راح نهضروا على لا سيلول اوكاريوت. لو بروميير كور هو لو سول كور اللي نهضروا عليه على لي سيلول بروكاريوت داكور. هذه النقطه. لي 3 كور ابري اللي هما 4 5 و 6. 4 سي لو سيكل سيلولير اي نويو انترفازيك. 5 le ribosome, 6 système endomembranaire. Il y a normalement un an, c'est le fin de programme. Voilà, parce que la majorité des universités ont un système endomembranaire. Mais ils déroulent les autres cours. Et normalement, parce que je vois, ils fait بالكم. باللي في الأصل كانوا كاينين 10 دروس. Mais après, نحاو ولا les universités ما يلحقوش يكملوا les autres. ولا لي بروف ما يلحقوش يكملوا لي زوتر كور ايا نقصوا وداروا هاد لو سيسيام كور هو لو شغل كيما نقولوا لو ماكس اللي يقدروا يلحقوا له سيزيام. ساعات يلحقوا حتى السيكل ويحبسوا ساعات يديروا النوايو ويحبسوا اكسيتيرا دونك على حسب لي زوني. Dans le premier cours, on a appelé le premier cours la cellule prokaryote. On a appelé les cellules prokaryotes sont des cellules unicellulaires majoritairement, يعني بصفة عامة la majorité des prokaryotes sont des organismes ou des micro-organismes exactement unicellulaires معناتها أحادية الخلية معناتها الجسم الكائن الحي عبارة عن خلية واحدة. صافي الماجوريتي كاينه من الماجوريتي تاع لي سيانوبكتيري اللي هما عبارة عن متعددات الخلية باش يكونوا لي هذاك الكائن اللي يعيطولو لي سيانوبكتيري. قلنا باللي هاد لي سيلول بروكاريوت سون دي ميكرو اورغانيزم كائنات مجهرية نشوفوهمش بالعين المجردة نشوفوهم كو في لي ميكروسكوب. اي واش قلنا تاني قلنا باللي سون اونيسيلولير او بيان مولتيسيلولير ولا بلوري سيلولير معناتها نقدروا نلقاوهم وحديه الخليه بصفه عامه وبصفه خاصه نقدروا نلقاوهم متعددي الخلايا. ولازم تعرفوا كو هالي بروكاريوت عندهم صفه انقسام خاصه بهم يعيطوا لها لا سيسيباريتي ولا كيما نقولوا لا بارتيكولاريتي تاع لا سيباراسيون تاعهم ولا لا ديفيزيون تاعهم ولا تاع لا ريبرودكسيون تاعهم سبيسيال بهم هما يعيطوا لها لا سيسيباريتي. وشنو هي سيسيباريتي؟ دابا نشرح لكم هنا بالكريون. راكم تشوفوا هذه زعما سي اون سيلول بروكاريوتيك بيان سور بدائيه النواه بكتيريا. هاد لا بكتيريا راح دير انقسام. كيفاش دير؟ اول حاجه تستطيل ولا يعيطوا لها الونغاسيون سيلولير. لا سيلول تستطيل معناتها تكبر. ثاني شيء يصرى له لا ريبليكاسيون تاع لا دي يدي دوبلا معناتها يتضاعف داكوغ. ثالث حاجة تصرى هي كو لا سيلول تصرى لها بعد الاستطالة وبعد تضاعف الأديان لا سيلول تبدأ تختنق ولا يصرى لها انقسام هيولي يعيطولو لو سيتودياغيز. لا سيتودياغيز سي شغل كيما نقولو فينومين يصرى انقسام هيولي باش يقدر يعطيني خليتين بنتين يكونوا ايدونتيك
جينيتيكمون لا سيلول مير، معناتها يكونوا متطابقين جينيا مع الخليه الام. مفهوم؟ هذا هو ولا هذه هي ولا هذا هو لو فينومين تاع لا سيباريتي شي لي بروكاريوت. داكوغ؟ هذه الحاجه الثانيه اللي لازم تعرفوها. ابار كو لي سيلول بروكاريوت سون دي ميكروغانيزم اي تو cellulaire et pluricellulaire et etc. لازم نعرفوا كو ما عندهم ني ميتوز ني ميوز ني انقسام خلوي ني انقسام متساوي، عندهم طريقة انقسام خاصة بهم يعيطوا لها لا سيسيباريتي اللي كنت نشرح فيها دوكا. Après ça et tout, لازم نعرفوا que les prokaryotes sont subdivisés en deux domaines. هاد les deux domaines هما les eubactéries et les archaeobactéries. Bon. واش الحاجه اللي لازم تعرفوها في هاد لي دو دومين كو لي زوباكتيري سون لي بكتيري اللي نلقاوهم في لو موند اللي راهو حولنا، يعني في الماكله تاعنا، في الهواء، في الشراء، يعني في الماء، يعني بارتو نلقاو هاد لي زوباكتيري. لي زاركيباكتيري سون دي بكتيري اللي يعيشوا في لي زيكستريم ولا في لي زون اكستريم. وشنو هما هاد لي زون اكستريم؟ سون لي زون اللي عندهم يعني كيما نقولوا يعيشوا في مناطق حدوديه، باغ اكزومبل درجه حراره قصوى ا بارتير دو 100 دوغري سيلسيوس، درجه حراره ادنى بزاف دابواد يعني يعيشوا في درجه حراره بزاف بروده، يعني ثاني كونسنتراسيون دو سيل في درجه ملوحه كبيره، في يعيشوا تمام نلقاوهم في لي زون دو بريسيون كبيره اللي فيهم لا بريسيون كبيره اللي فيهم ضغط كبير كيما اعماق البحار ايتو. هادو هما تما نلقاو هذا النوع تاع لي بكتيري اللي يعيطولهم لي زاركي بكتيري. حنا الدراسات تاعنا راهي اكبر على هاد لي زو بكتيري اللي نتعايشوا معاهم، ماشي على هادو. داكوغ؟ حنا برك لازم نعرفوا كو لي بروكاريوت سون سوب ديفيزي اون دو غروب اللي هما لي زو بكتيري لي زاركي بكتيري. كي نروحو نشوفو لا ستركتور تاع هاد لي بروكاريوت في الميكروسكوب فوتونيك يعطينا كو هاد لي بروكاريوت يبانو في دي ديفيرونت فورم، بليزيور فورم. كاين سبيرالي اللي جايين هكذا، كاين فيلامونتوز، هادوما سون دي سيلول يكونوا عندهم هاد لا فورم. عندنا سيلندريك، عندنا واسمو واش عندنا تاني سيلندريك، سبيرالي، فيلامونتوز، وعندنا دو زوتر فورم اللي نلقاوهم بزاف ولا نلقاو بليزيور بكتيري، نوع تاع بكتيري عندهم هذيك لا فورم اللي هي لا فورم كوك ولا يعيطوا لها سفيريك مدوره يعني كرويه الشكل، ولا يقولوا لها تاني كوكسي. وعندنا اون باتوني ولا يقولوا لها اون باس. هاد لي دو فورم تاع لي بروكاريوت اللي نلقاوهم بزاف، نلقاو لي كوكسي اي لي باس، هادو هما لي دو فورم اللي نلقاوهم بزاف. وعندنا بيان سور هاد لي فورم الاخرين سبيرالي، سيلندريك، فيلامونتوز اكسيتيرا. هادو هما لي ستركتور اللي يعطوهم لنا لو ميكروسكوب فوتونيك كي نشوف فيهم لي بروكاريوت. داكوغ؟ هادي يعيطوا لها لا ستركتور، معناتها البنيه او الشكل الخارجي تاع هاد لي بروكاريوت.